السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلى عبد اللطيف تذكر أسماء أول رحيل 3 رؤساء دول عربية، وحلقة خاصة مع سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف عن بداية عام 2026. في البداية ما ننساش نعمل لايك للفيديو واشتراك في القناة. أهلا ومرحبا بكم معنا في حلقة توقعات مثيرة ومليئة بالأحداث المتوقعة والمقبلة لعام 2026 تنبأتها سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف لبعض الدول والشعوب والشخصيات البارزة. تقول ليلى عبد اللطيف إن الأشهر الأولى من العام الجديد ستكشف عن أحداث غير متوقعة وتحولات سياسية ستصدم الشارع العربي، وأيضا تفتح الباب أمام تغييرات كبرى في موازين القوى، حيث ترى ليلى عبد اللطيف أن المرحلة المقبلة سوف تشهد تبدلا في الوجوه والقيادات، بعضهم سيغادر المشهد بإرادته أو بقدر لم يكن في الحسبان، وآخر سيصعدون بسرعة لملء الفراغات التي سيتركونها تلك الأحداث تنبأت بها ليلى عبد اللطيف. قالت ليلى عبد اللطيف في أول توقع لها أن هناك حالة إعلان أو حالة حداد رسمي وشعور عام بالحزن في الشارع العربي، حيث ترى ليلى عبد اللطيف أن هذا الحدث سيكون بمثابة إشارة لبداية سلسلة من التغييرات الكبرى، وتبدأ دولة عربية عديدة وتبدأ دولة عربية بإعادة ترتيب أوراقها الداخلية لتفادي أي فراغ في السلطة. حيث قالت ليلى عبد اللطيف إن عام 2026 لن يكون عاما عاديا، بل عاما صعبا ومليئا بالمفاجآت الكبرى التي سنسمع عن رحيل قادة وظهور آخرين وتبدل في العلاقات بين دول عربية لم يكن أحد يتوقعها. قالت ليلى عبد اللطيف: المنطقة سوف تعيش ما بين الحزن والتوتر في الأشهر الأولى من العام الجديد، على أن تبدأ بالتماسك من جديد، لكنها حذرت من أن هذا العام سيضع الأنظمة أمام اختبارات قاسية، بعضها سياسي والبعض الآخر إنساني وصحي وأمني. تقول ليلى عبد اللطيف أن الأشهر الوسطى من عام 2026 وتحديدا في الربع الثاني سيحمل أخبارا مفاجئة تتعلق بزعماء عرب عرفهم الناس لسنوات طويلة. توقعت أن واحدا من هؤلاء القادة الذين تجاوزوا مرحلة الشباب بسنوات سيغادر الحياة بعد صراع مفاجئ مع المرض ليعلن خبر وفاته رسميا وسط حزن كبير وردود فعل من قادة العالم. تنبأت أن هذا الحدث سيخلق فراغا سياسيا واضحا داخل بلاده، لكن الانتقال للسلطة سيكون منظما وسلسا، وقد تتولاه شخصية قريبة من الدائرة العائلية أو السياسية نفسها. وفي المقابل توقعت ليلى عبد اللطيف أن زعيما آخر سيصاب بأزمة مفاجئة خلال حدث عام أو خطاب تلفزيوني ما سيحدث إرباكا إعلاميا واسعا، وستقطع البرامج أو تقطع لبث بيانات رسمية عاجلة، حيث قالت إن هذا الزعيم سيغيب عن الأنظار لفترة طويلة قبل أن يتم الإعلان عن تغييرات قيادية. وترى ليلى عبد اللطيف أن هذه الأحداث لن تكون مجرد مصادفات، بل نتيجة لضغوط سياسية وصحية تراكمت منذ سنوات، وأن أقدار السياسة أحيانا أسرع من خطط البشر. وقالت ليلى عبد اللطيف أنه سيغادر زعيم عربي آخر المشهد في ظروف غامضة لا تعلن تفاصيلها كاملة في البداية، مما سيفتح باب التكهنات والشائعات في توقعات ليلى عبد اللطيف سيدة التوقعات. سيكون بمثابة نقطة تحول في العلاقات بين عدة دول عربية، وسيعقبه لقاءات طارئة ومشاورات مغلقة بين قادة المنطقة لضبط الإيقاع السياسي ومنع الانزلاق نحو فوضى أكبر. ومن ضمن أبرز ما تنبأت به ليلى عبد اللطيف أن مرحلة ما بعد منتصف العام ستكون مرحلة صعبة سياسيا وأمنيا على أكثر من دولة عربية، فمع رحيل بعض الزعماء الكبار ستبدأ أيضا
مواجهات وتحديات داخلية وصراعات على النفوذ ومحاولات لإعادة ترتيب مراكز القرار، وأحيانا محاولات انقلاب ناعمة خلف الكواليس. كما ترى ليلى عبد اللطيف أن بعض الأنظمة سوف تلجأ إلى تعديلات دستورية عاجلة لتأمين الاستقرار، بينما ستشهد دول أخرى تعيين وجوه شابة جديدة في مواقع سيادية وقيادية لم تكن متوقعة، حيث قالت إن بداية عام 26 سيسجل عودة الجيل الجديد من السياسيين العرب الذين سيتولون مناصب وزارية وسياسية كبرى في أكثر من بلد عربي، وذلك يكون بدعم من القوى الداخلية والشعبية. كما توقعت ليلى عبد اللطيف أن بعض الشعوب ستفاجأ بخطابات مصالحة بين دول كانت متوترة منذ سنوات، قد ترى عودة السفراء وفتح الحدود بين بعض الدول الخليجية والعربية، لكنها حذرت في المقابل من أن أحداث الاغتيال أو التصفية السياسية قد تطال برأسها من جديد أو تطل برأسها من جديد، وإن كانت محدودة ومحسوبة بعناية في محاولة من أطراف خفية لإعادة خلط الأوراق. ستشهد بعض العواصم العربية تبدلا غير مسبوقا في السلطة، حيث سيكون مزيجا أيضا من السياسة في آن واحد. وتقول سيدة التوقعات أن كما يظن البعض، بل سيكون مرحلة تحولات صامتة تتبدل المواقف بين الدول في الخفاء، وتعقد التحالفات في الليل قبل أن تعلم في وضح النهار. ترى ليلى عبد اللطيف أن عام 26 سيشهد ظهور محور عربي جديد يضم 3 دول عربية مؤثرة ستسعى لتوحيد كلمتها في وجه التحديات الاقتصادية والسياسية العالمية، خصوصا في ظل تقلبات أسعار الطاقة وتغير موازين القوى بين الشرق والغرب. تنبأت أن هذا المحور سيكون له دور بارز وكبير في تقريب وجهات النظر بين الدول الخليجية والعربية. وأيضا تقول ليلى عبد اللطيف أن الصراعات لن يكون صراع عسكري بل اقتصادي وإعلامي وسياسي، حيث ترى أن بعض القنوات الفضائية ووسائل الإعلام العربية ستدخل على خط الصراع، وسوف تتحول إلى أدوار تأثير وتوجيه للرأي العام. وترى أيضا أن هناك أيضا مواجهة الأزمات العالمية في الدول العربية بأسلوب مختلف، وذلك في خطط غير مسبوقة. كل هذه التوقعات من عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف عن بدايات عام 2026 وأيضا نهاية 2025. في النهاية أشكركم وتحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.